صليا على سيد الأقوال وارحم تنفسي أيا الله يا رب البريات صليا على سيد الأقوال وارحم تنفسي محمدنا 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 والفاتح المتحقق علي لما أغلقته المتلمذ محمد سر الذات ومحمد عظيم العظيم الخلق تنجل النبي صلى الله عليه وسلم محمدنا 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 أجاد سمع محمدنا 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 والفاتح المتحقق علي لما أغلقته المتلمس وهو خاتم الرسل أتوا سبقوا له ونذر ذاك الأكبر المسلم محمد صلى الله عليه وسلم وهذه إلى غير صراطك الجلي النبي المستقيم النبي ناجي غير مجالس محمد محل آل حق القدر نبينا والقدار العلي الأصلي تأسسي اقبلوا النبي محمدنا محمدنا اقبلوا النبي محمدنا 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 محمد يا ياسين مقيم مطهر صلى الله أبو القاسم الحدي أبو كل مرشد محمد في الأمر بالأمر حمد تسيرت في دنيا بنور محمد قالوا النبي محمدنا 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 قالوا النبي محمدنا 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 محمد سر الذات وهو محمد صلى الله محمد كنز الذات وهو محمد محمد نور الذات وهو محمد محمد سر الأمر بالأمر آمد وزينت الدنيا بنور محمد النبي محمدنا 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 النبي محمدنا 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 محمد سر الأمر بالأمر آمد وزينت الدنيا بنور محمد صلى الله ولله لنبي محمد صلى الله وزينت الدنيا بنور محمد محمد في الأمر من أمر أحمد وزينت الدنيا بنور محمد هو النبي محمدنا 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 هو النبي محمدنا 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 أقبلوا النبي محمدنا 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 على أيها الموجود يا أفضل الورى ويا أيها المحمود ذو الأمد واللواء بسرك بالذات الآليات باسمها وبالرسل والبيت الأرامل وبالقرآن جميعا وبذكر الأكل وآله والأسماء والأفلاك والنجم والذرى النبي صلى الله عليه وسلم والنبي محمدنا محمدنا محمدنا
حباك الله واسع الفضل والعطاء وسيلة والقطب ودمت محمدا لخير رسولي جئت أوصى منزل وخير شفي غير مزل الندى فإن رسول الله فيك متيم فلم أنت الله سواك وسيد النبي فهو النبي محمدنا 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 فهو النبي محمدنا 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 فهو النبي محمدنا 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 الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله يا الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله يا الله لا إله إلا الله مدعوه ببركة الله لا إله إلا الله يا الله لا إله إلا الله مدعوه ببركة الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله يا الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله يا أني به جدار الورى الله لا إله إلا الله اللهم إلى اتباع الورى الله لا إله إلا الله الأبرار ربه نوى الله لا إله إلا الله الله كل المنى والباطل به الله لا إله إلا الله الله يا مقال المنكرين الله لا إله إلا الله الله علينا بالمناكرين الله لا إله إلا الله الله بمولة المدفئة الله لا إله إلا يا الله أرضيته بالعربي الله لا إله إلا الله والله لا يعرفه الله لا إله إلا الله الله إلا الإله وحده الله لا إله إلا الله يا الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله يا الله لا إله إلا الله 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 بني نرفع الأيدي الله لا إله إلا الله الله وحي موضع الأيدي الله لا إله إلا الله الله مدير الكادح والقدر الله لا إله إلا الله فمن فيده المروى الله لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله الله لا إله الله لا إله إلا الله الله لا إله الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله الله صلاة مع سلامنا الله لا إله إلا الله الله رسول مصطفى الله لا إله إلا الله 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 الله لا إله إلا الله
شعيك لا لا إله وكلام يا خلق برحمة لا لا إله وكلام يا خلق برحمة لا لا إله لا لا إله
la